السلام عليكم ورحمة الله. نتمنى تكونوا بخير. اذا مرحبا بكم معنا في لا دوزيام فيديو في هاد لا سيري درناها باش نشرحوا لو كونت فيلوزوفيك كونديد او لوبتيميزم بالنسبة للناس ديال البكالوريا احرار. اذا في هاد لا دوزيام فيديو غادي نشوفوا شابيتر 1 او ليتود دو لان سي بي. الوغ غادي نشوفوا فيه لو ريزومي دو شابيتر، غادي نشوفوا لان سي بي شنو المقصود بلان سي بي، وغنشوفوا لو طون يعني الزمان، وغادي نشوفوا لو ليو المكان، وغادي نشوفوا لي بيرسوناج الشخصيات الرئيسيه لي بيرسوناج برينسيبال في هذا لو كونت فيلوزوفي. اذا غادي نبداو بلو ريزومي دو شابيتر 1 يعني الملخص ديال الفصل الاول. اللي فيه غادي نعرفوا ان كونديد كان عايش بخير في لو شاتو ديال الخال ديالو مسيو لو بارون، وكيفاش انه غادي يسترد منه وغادي يفقد المحبوبه ديالو وغادي يتفرق على الفيلسوف المحبوب ديالو ايضا بونغلوس. Alors Candide, jeune garçon élevé dans le château du baron de Tandre-Tantronc en Westphalie, est chassé de celui-ci pour un baiser donné à sa cousine Cunégonde. Alors كما قلنا أن كونديد كان عايش في لو شاتو دو مسيو لو بارون Tandre-Tantronc en Westphalie في منطقة ويستفالي في ألمانيا. Et chassé de celui-ci pour un baiser donné à sa cousine Cunégonde. وتطرد من هاد لو شاتو هذا بسبب انه عطى قبلة لان الخال ديالو لو بارون فاجئو هو تيعطي قبلة الابنة ديال لو بارون كينيغوند اللي هي لا كوزين ديالو. اذا كونديد ما هو الا لقيط ديال اخت لو بارون، ولدته مع واحد الرجل كيف ما تيقولوا الخدام القدماء ديال القصر، واحد الرجل نبيل، ولكن انها رضت تزوج منه لان الشجره الجينيالوجيه ديالو يعني شجره العائله ديالو ناقصين فيها، ما وصلش للشجره ديالها هي. الوغ كونديد فاش غادي يسترد من لو شاتو il doit alors quitter Selkirk et Pangloss, son maître de métaphysico-théologo-cosmologie, qui ont bon partisan de l'optimisme de Leibniz. Alors انه غادي يتفرق على المحور ديالو كينوغوند، وغادي يتفرق على الاستاذ ديالو اللي هو وظفوه هنايا فولتير باش يسخر من فلسفة التفاؤل ديال لايبنيز اللي كتقول ان هذا العالم فاش عايشين هو احسن العوالم الممكنه. اذا غادي ندوزو نشوفو ما معنى لان سي بي. Alors l'incipit où le narrateur présente les personnages, le cadre spatio-temporel. Alors l'incipit هي اللي كتكون سوفون في لو بروميير شابيتر، تيقدم لنا فيها لو ناراتور الكاتب تيقدم لنا فيها الشخصيات، تيقدم لنا الاطار الزمكاني يعني المكان والزمان اللي كتدور فيه هاد ليستوار. الوغ لو طون الا شفنا لو بروميير شابيتر غادي نلقاوه تيبدا ب il y avait en Westphalie. Alors le passé il y avait, le temps reste impressé, c'est une caractéristique du conte philosophique ou le conte en général. Le lieu عندنا deux lieux، عندنا Westphalie un lieu réel، c'est une région de l'Allemagne. Alors Westphalie هي منطقة في غرب ألمانيا، استعملها فولتير باش انه ما يتعرضش للرقابه على انه تيهضر وسط فرنسا، يعني كان تحايل من فولتير انه استعمل منطقه المانيه وماشي منطقه فرنسيه. لو شاتو دو مسيو لو بارون ان ليو ايماجينير. الوغ هاد لو شاتو هذا هو مكان خيالي فقط ماشي حقيقي. نشوفوا لي بيرسوناج ديال هاد لو كونت فيلوزوفيك. عندنا كونديد un jeune garçon simple d'esprit innocent, mais il a le jugement assez droit, c'est l'héros de l'histoire. Alors كونديد هو البطل ديال هاد القصة هادي، هو فتى بسيط يعني بريء و معتوه تافه كما سبقنا قدمناه في الأول، ولكن il a le jugement assez droit يعني عنده نيشان.
وهو البطل ديال هاد لو كونت فيلوزوفيك ديال هاد ليستوار. Cunégonde, c'est la fille de Monsieur le Baron. Il a 17 ans. Les montes de Candide. Alors, عندنا Cunégonde, الابنة ديال Monsieur le Baron, la cousine de Candide, عندها 17 سنة وهي المحبوبة ديال Candide. عندنا le Baron, c'est un homme riche qui possède un château. هو رجل غني، يعني غير من الاسم ديالو لو باغون، ورجل غني نبيل عنده قصر، وهو الخال ديال كونديد. عندنا لا باغون، لا فام دو مسيو لو باغون، يعني الزوجة ديال مسيو لو باغون. سيت اون فام غروس، يعني امرأة سمينة. إلى اون كونسيديراسيون دون لو شاتو، يعني عندها مكانة خاصة في لو شاتو. وعندنا بونغلوس، الأستاذ ديال كونديد، والأستاذ ديال القصر بصفة عامة. Le précepteur de Candide, c'est un savant et le représentant de la philosophie de d'optimisme. Alors هو كيف ما قلنا أنه أستاذ ديال كونديد، وهو عالم وممثل ديال الفلسفة التفاؤلية في القصر ديال لو باغون. اذا في النهايه ديال هاد لو شابيتر هذا، كونديد غادي تطرد من القصر كيف ما قلنا بسبب قبلة قدمها الابنة ديال لو باغون. في لو شابيتر سيكون يعني غادي نشوفو اشنو غادي يوقع لكونديد، واشنو فين غادي يوصل فاش غادي يطرد من لو شاتو. اذا غادي نكتفيو بهذا القدر هذا، حتى الفيديو القادم، الى اللقاء.